دي صورة لحيوانات المزرعة. أول حيوان عندنا الماعز، أنواع الماعز الأجنبية. تاني صورة عندنا نوع من أنواع الجمال العربية الأصيلة. تالت صورة للحملان الصغيرة. رابع صورة للرومي من طيور المزرعة. خامس صورة للأبقار، مثال للأبقار. سادس صورة عندنا مثال للأبقار برضو. اللي بعدها الصورة بعد كده الأوز المصري، صورة للأوز المصري. الصورة بعد كده لمجموعة من الأغنام المستوردة، هي برضه. والصورة اللي وراها مجموعة من الأغنام المستوردة. وآخر صورة عندنا مجموعة أو صورة للأرنب، سلالة من سلالات الأرنب. ودي كانت مجموعة متنوعة